السلام عليكم، كي راكم الحباب؟ ça va؟ لاباس؟ ان شاء الله كاع راكم bien، راكم بخير وراكم en forme. اليوم راني ديتكم في تحويسه. هنا كنا في ايام العيد، رحنا للغابات، لقينا كلشي مبلع. شوفوا، رحنا la forêt de مسيله لقيناها مبلعه، لقينا la gendarmerie تما قالك interdit باش الناس تدخل. عاودنا قلنا نجو غابه مدار، بالك نجو نشوف هنايا تاني c'est interdit. عاودنا درنا demi-tour وهنا انا خارجين. كما راكم تشوفوا بزاف عائلات اللي كانوا رايحين باش يشووا تما، والله غالب ما خلاوناش ندخلوا باش نشووا، وما كانش على بالنا بلي راها كاينه هاد التعليمه تاع ما نشووش في الغابات في الايامات تاع العيد. à mon avis ان الدولة تاعنا عندها الحق اللي اتخذت هذا الاجراء، على خاطرش كاين بزاف ناس كيروحوا يشووا نهار العيد يخلوا المجامر مشعولين، يخلوا النار تاعهم مشعوله. هذاك الشيء تسبب باش كاع غابه تروح، كلشي ينحرق، وتعشي الناس تعاني والناس تموت. وشتو شا يصرالنا في كل عيد. كما دارت الناس كي من هكا كي شغل حمله تحسيسيه، ومنها باش تاني الانسان يدرك الشيء اللي كان يديره، الاخطاء اللي كان يديرهم ما يعاودش يديرهم. ماذا بكم يا ناس كي تروحوا هكا تشوفوا الغابات ولا طفوا النار تاعكم، ولا رفدوا تاني les ordures تاعكم، ما تخلوش هكا الاوساخ مقيوسين وتروحوا. رانا كي نروحوا نلقوا المكان نظيف، الدولة تاعنا راها تنقينا، بصح حنا رانا نوسخوا. ماذا بكم يا ناس كل واحد يدي معاه sac poubelle ويرفد حاجة اللي داها يعاود يردها معاه، ما فيها والو، ما غاديش تكلفك وقت بزاف. ودروك هنا نكملوا الفيديو تاعنا. شوفوا هنايا دروك puisque لقينا كلشي مبلع، جينا هنايا les Andalouses انا والمسيو تاعي باش نشوفوا هنايا. وهنا كي وصلنا وبدينا نشوفوا جماعه، تخيلوا دروك حنا كي وصلنا لقيت روحي جبت كل شيء، بصح الفحم نسيته ما جبتهش، وما كانش même pas وين تشرو تما في les Andalouses هكا. لا نسيتو فحم ولا ما كانش وين حنا قارينا كاش واحد يبيع. اما لي الزوج تاعي راح طلب واحد العائلة تما، سقساهم قال لهم لا عندكم الفحم؟ وهما تما كانوا عادة كيكملوا الشوا تاعهم، قالوا له وا عندنا. تم زيفطوا لنا ولادهم، الحق ولادهم هما اللي رفدوا لنا هذاك الفحم، وكان حامية كان مشعول. رفدوا لنا هذاك الفحم، جابوه حتى لعندنا، رفدوه بالمجمر تاعهم باينه، جابوه عندنا، زادونا تاني، عاودوا قعدوا يروحوا ويجوا يجيبونا في هذاك الفحم كاع اللي كان عندهم تحت الرملة جبدوه وجابوه عندنا، شعلونا المجمر تاعنا وقعدوا معانا، يقولنا خالتي عمي كاش ما خصكم رانا هنا، كي شغل زعما ولادنا وجبناهم معانا. ما شاء الله ما شاء الله، ربي يحميهم، ربي يحفظهم، وربي يكثر من مثالهم، ونقولوا والديهم الله يعطيكم الصحة على التربية الحسنه. زعما كي تشوفوا هكا ولاد هكا صالحين، تشوفوا هكا يسعوا هكا جايين يجروا للخير باش يساهموا في الخير، vraiment vraiment تحسوا بلي بلادنا مازال فيها الخير، الحمد لله يا ربي. وهنا كنت فوت نهار شباب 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 بزاف. كما راكم تشوفوا ها العائلات كل واحد في حده، كل واحد normal كاع مجمعين يستغلوا في هذاك النهار شباب، اللي يعوم، اللي مريح، اللي كل واحد على قوسطو. وشوفوا لي اكدوا لي على هاد النظرة الشابة وعلى هاد الرمال الذهبية اللي راكم تشوفوا فيهم وعلى هاد زرقه البحر اللي راها تبان. الجو كان شباب وكان رائع وفوت نهار شباب. وانا ماذا بيا هكا نوصلكم هاد الطاقة الايجابية اللي كنت عايشه فيها، نبغي هكا نوصلها لكم حتى لدياركم باش هكا تحسوا كلي نتوما تاني فوتوا معايا هذا النهار، و même تشوفوا تاني بلادنا حنا كنا عايشين فيها واجواء العيد كيفاش تكون هنا في شاطئ البحر. ودروك هنا هكا مور العصر ça y est بدا يتعمر البحر، بداو يجوا العائلات، بدات ça y est الحالة تتعمر، زادت تعمر كتر وكتر من العصر ولهيه. بزاف ناس جابوا حشاهم باش يجوا يتعشوا هنايا، كاين اللي جابوا les tentes تاعهم حطوهم هنا، داروهم نصبوهم. كيما راكم تشوفوا الحباب هنايا الحالة زادت زيانت و l'ambiance ثاني زاد من المغرب وغادي. شوفوا الاجواء هنا كيفاش راهي تبان، نقلت لكم كل الاجواء وكل التفاصيل. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، وزيدوا كملوا التفاصيل للاخير باش تشوفوا البحر كيفاش يبان من الفوق، من la corniche supérieure، من قمة الجبال، تشوفوا نظره شابه مع الليل، نظره رائعة ولا اروع. نقلت لكم كل التفاصيل جماعة، ودروك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم بزاف بزاف، وكملوا الفيديو الاخير، ونتلاقاو في الفيديوهات القادمة ان شاء الله وبحول الله، ودمتم في رعاية الله وحفظه، وتهلاو لي في رواحكم كاع كيما درتوا. مع الف سلامه، bye bye.